يلا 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 جبناهم. يلا يلا ها خويا لاز، جبنا لك زوج كباش cadeau تاع عرسك. لاز سوا كل خير، هادو هابطين كابا لاز، كنا حنبيعوهم حتى قال لي لاز اولى. منين جبتوهم هادو؟ قول له قول له قول له تا شريناهم الله. بالك ما فهمتونيش واش قلت لكم، السؤال مطروح منين جبتوهم؟ يا لاز كان عندنا واحد صاحبنا كنا نسالوا له دراهم، في عوض ما نجيبوا دراهم كنا سرقتوهم هديه، وراح يبدا الكفة، واحد فيكم ما يدخل روحه. منين سرقتوهم؟ يا لاز اسرق. منين سرقتوهم راني نقول لك. صبر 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 صبر. شو شو شكون جا؟ شو شكون جا؟ شو شكون جا؟ هذولك باش من جبتوهم؟